البريك العنابي على اصوله، ناخذ زوج ورق تاع البوراك، ندير عليهم البطاطا اللي طيبتها في الماء والملح ومعكتها، ودرت لها شوية زبدة وشوية ملح وشوية الكحل، اللحم المفروم متبل في شوية زيت زيتون وبصل وتوابل، ملح فلفل كحل قرفه، توابل خاصة بالبوراك مع الكروفات نفس الشيء، وندير عليهم بصل مقطع اخضر او يابس، معدنوس، زيتون مقطع، جبن طري، نزيدوا عليهم الهريسه، ونزيدو نكسروا حبه بيض ونغلقوها ونديروا لها une colle بالفرينه والماء كغراء باش كي نطيبوهم ما يتفتحوناش في الزيت. نقلوهم في زيت تكون غزيرة وساخنه جدا على نار مرتفعة باش ما يتشربوناش الزيت، هذا جد مهم. بعد ما يطيبوا نحطوهم في ورق او papier absorbant باش يتشربوا هذاك الزيت الزايد. نقدموهم مرفوقين بقطع من الليمون مع شوربة او سلطة. وهذه هي وصفه البريك العنابي الجزائري.